السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا نلعب اللعبة دي. ماشي نسيب دي خلاص. ايه عم تعمل انت عامل لي زي دودة؟ ايه ده؟ ما فيش لي صاحب ولا ايه؟ ايه ده؟ خمسة. ايه عم ضربتك؟ ايه ده؟ تستاهل. ايه ده بابا؟ شفت مساعد؟ ايه ده بابا؟ شفت ده صاحبتك ده كانت هي اللون الاحمر. ايوه لازم تشتري لك صاحب اتنين اصدقاء ماشي عشان يساعدوك. اوه منين يعني؟ ايه اطرت فوق تشتغل. ها ها يا انت قوم ايه ده ايه ده الاخير عمرك انت كان في اتنين منها قلنا هو تن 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 تن. ده اللعبة صعبة عشان انا بكسب فيها كل مرة كل سنة في كل لعبة. وشفت كنت بهتم بأمر التاني فالقنبلة بتهتم بأمر التاني. عرفت ايه يا ماما؟ هزمتهم هم الاثنين. ما شفت كان معايا كتير من الفلوس فقمت مشتري لي حاجات زي دي. كاسينة يا ماما ده انجعست انجعست عمال طالب. مين افتحك تاني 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 لك. ايه ده يا عم ده احنا سفينة. ايه شيخ انت كمان؟ ايه ايه شيخ؟ ايه يا بنت؟ ايه يا بنت؟ الف الله عليك يا ادم شكلك هتفرح شكلك هتفرح دلوقتي. ايه عم كل مرة ليتس جو هي مشكلتك. ايه ده اللي طريق غير ماشي فيه ده؟ اريز
عقدي يا عم، مش عارف اطلع السنه دي يا ماما. تستاهل. ها ها ها. ايه ده؟ ده شكله حلو. ايه ده؟ ولا